Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Today we are practicing page number 57 of Qaida. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ألف لام ميم. ألف لام ميم صاد ألف لام را ألف لام ميم را كاف ها يا عين صاد طه طاسيم ميم طاسين ياسين صاد حاميم عين سين قاف. Yes, my breath. Wait. حميم عين سين قاف حميم قاف نون. سبحانك اللهم ربنا وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.